أهلا بيكم يا أصدقائي في سلسلة الشطرنج. اليوم في أغسطس الماضي أقيمت بطولة في روسيا باسم فيدا وورلد كاب 2021، واشترك فيها 206 لاعب، على رأسهم كارلسون بطل العالم وكاروانا بنظام خروج المغلوب، ويلاقي كل لاعب منافسه في دورين بنظام الشطرنج التقليدي، 40 نقلة في ساعة ونصف، وباقي الدور في 30 دقيقة مع إضافة 30 ثانية لكل نقلة. وإذا تعادلا يحتكما إلى الشطرنج السريع ثم إلى الشطرنج الخاطف. وفي الجولة الثالثة تلاقى اللاعب الروسي الموهوب دانيال ديبوف أمام الجراند ماستر الروسي فلاديمير مالاكوف في دور اعتبر أفضل دور في هذه البطولة. فإذا كان ليوناردو دافنشي قدم لنا تحفته الموناليزا، وفان جوخ قدم لنا تحفته الفنية زهرة الخشخاش، أيضا فيردي قدم لنا أوبرا عايدة، وتألق بيتهوفن في سيمفونيته الخامسة. أيضا ديبوف كان هذا الدور هو تحفته الفنية، فقدم لنا سيمفونية شطرنجية رائعة. انظر إلى هذا الموقف وتخيل كيف وصل إليه ديبوف، إنها تحفة فنية بل سيمفونية متكاملة. هيا نرى هذا الدور الخالد لديبوف. ديبوف بالأبيض، وبدأ D4 ورد مالاكوف D5، C4 جنبية الوزير، C6 جنبية الوزير المرفوض الدفاع السلافي، نايت F3، نايت F6، نايت C3، A6، G3، DC4 بيفوز ببيدق، بيشوب G2، G6 كاسل، بيشوب G7، E4 بيفوز بمساحة في الوسط وبيسيطر عليه، كاسل. وهنا عادة الأبيض بيلعب A4 عشان يمنع الأسود من لعب الB5 وحماية البيدق الزائد، لكن ديبوف لعب نقلة جديدة كوين E2، ومن هنا بدأنا دور جديد طالب بيدق الC4 والأسود بيحميه بالB5. وهنا فقط ديبوف لعب A4 بيهاجم البيدق B4 طالب الحصان، والحصان تراجع للG1، ودلوقتي طالب بيدق الC4 والاسود بيحميه بطريقة ذكية بA5، على اساس ان لو الابيض اخد البيدق هيكمل ببيشوب A6 طالب الوزير ومن وراه الرخ، والاسود بيفوز بالفرق. ولذلك ديبوف ترك البيدق وكمل روك E1، ودلوقتي طالب البيدق، لكن الاسود بيحميه ببيشوب A6 وبيهدد بنقلة زي الC3 ويكشف هجوم على الوزير، لكن ديبوف ترك كل التهديدات وكمل E5 طالب الحصان، نايت G5 مازال بيهدد بالC3 ويكشف هجوم على الوزير، وديبوف ترك التهديد للمرة التانية وكمل بالنقلة القوية E6 طالب ياخد على الE7 بتشيك ويكشف موقع الملك. وبالطبع الاسود لو اخد هياخد البيدق بتشيك والاسود في موقف سيء، ولذلك دافع بF5، وديبوف كمل في هجومه بنايت E5 وبيكثف الضغط. وبالطبع الاسود لو قام بتكسير الفيل ببيشوب E5 هياخد بالوزير سعيدا، والوزير احتل الوتر الطويل وبيهدد بيشوب H6 بتشيك ميت على G7، ولذلك لعب روك F6 طالب البيدق، وديبوف اعلن تفوقه بنايت F7 طالب الوزير كوين C8. وهنا اي لاعب ممكن يلعب نقلة زي النايت H6 تشيك على اساس تكسير الفيل في الحصان ووضع الفيل على H6،
ولكن ديبوف كان على موعد مع التاريخ ولعب نقلة عجيبة نايت E3. الحصان بيحجب حماية الوزير والرخ للبيدة اللي أصبح متاح، وبالفعل الأسود أخذ البيدة وبيربط الحصان على الوزير. لكن من هنا ديبوف بدأ يعزف سيمفونيته بنايت G5 طالب الرخ، والرخ في حيرة، فلو ذهب للإف 6 الأبيض هيكمل نايت D5 سي D5 بيشوب D5 تشيك ويفوز بالرخ، بينما إذا ذهب للمربع D6 هيكمل بنايت D5 سي D5 كوين E7 طالب الرخ وطالب كوين F7، والملك الأسود هيعاني للغاية. والأسود ترك الرخ وبدأ هجوم مضاد بسي 3 طالب الوزير، والوزير ببساطة ذهب للسي 2 والرخ مطلوب، ولذلك مضطر تضحية الفرق بروك E3 بيشوب E3. الرخ اختفى والفيل تمت تعبئته بكل بساطة، وبعد سي بي 2 كوين بي 2 الاسود بدأ في اللحاق بسباق التعبئة بنايت دي 7، وديبوف بيكمل في نقلاته الرائعة بروك سي 1 بيحتل العمود وفي نفس الوقت بيهدد بأخذ الحصان، والبدء لا يستطيع الأخذ لأنه مربوط على الوزير. والاسود لعب نايت بي 6 بيحمي الحصان وفي نفس الوقت طالب البيدق ويهدد الوزير، والوزير بيحمي البيدق بكوين بي 3، والحصان ايضا اصبح مربوط على الملك. والاسود وجد ان ليس لديه نقلات مفيدة ولذلك تراجع بالفيل، وديبوف كمل في نقلاته العجيبة ببيشوب F4. الفيل بيسيطر على الوتر المتجه ناحية الوزير والرخ، وفي نفس الوقت الحصان لا يستطيع الأخذ لأنه مربوط على الملك، لكن التهديد أصبح روك E7 بيفوز ببيدق هام، والحصان أيضا لا يستطيع الأخذ لأنه مربوط على الملك. والأسود كمل بيشوب F6 بيحمي البيدق، لكن ديبوف لا يرحمه وكمل نايت E6. الحصان ربما بيهدد بنايت C7 وطالب الرخ، لكن في الحقيقة طلبه الأساسي هو لعب البيشوب H6 والسيطرة تماما على المربع G7، ولكن في نفس الوقت بيغلق الوتر بين الوزير والملك، والأسود يستطيع أخذ الفيل، لكن هتكون نقلة سيئة لأن الأبيض هياخد الحصان، ودلوقتي له أكتر من طلب قوي منهم النايت جي 8 تشيك، والأسود لو حاول يغطي بالحصان هيخسر فورا ببيشوب دي 6 تشيك، والبيدق لا يستطيع أخذ الفيل لأنه مربوط على الوزير والأبيض بيفوز. وإذا الملك اتحرك للإف 8 هيتلقى المات بكوين F7 تشيك ميت، ولذلك لابد أن يذهب للإتش 8، وهنا الأبيض يستطيع أخذ الفيل ولابد من الأخذ بالوزير، وهنا هياخد بيدق السي 6 طالب الوزير ومن وراه الرخ، والأبيض بيفوز ماديا وبيفوز بالدور. إذا نقلات الأبيض منذ بداية الدور رائعة، والأسود لم يجد غير الكينج اتش 8 وابتعد عن الوتر، لكن ديبوف زود آلامه ببيشوب اتش 6 وأصبح مع الحصان بيسيطر تماما على المربع G7، ولذلك لعب كوين G8، وديبوف لا ينتهي من ألاعيبه وكمل H4 طالب ال H5 ويفتح تماما جناح الملك. وإذا الأسود حاول يغلق الوتر الطويل بنقلة زي النايت C3، الأبيض هيرد ببساطة بروك C3، والبيدق لا يستطيع الأخذ لأنه مربوط على الحصان، والأبيض هيفوز بقطعة ببساطة، ولذلك الأسود لعب روك B8 وبيحاول يحمي الحصان، لكن الأبيض عاقبه فورا بروك C5 طالب بيدق ال A5، والأسود صاغرا رجع مرة أخرى،
وهنا الابيض لعب نايت جي 5، بيترك بيدا الدي 4 بدون حماية، لكن الاسود لا يستطيع اخذه، والا هيواجه النقلة القوية روك اي 7. طالب الفيل، لكن الاهم طالب الروك اتش 7 تشيك، ولابد من التضحية بالوزير، والابيض هيفوز، ولذلك لابد من اخذ الرخ. لكن مرة اخرى نايت اف 7 تشيك هتحسم الموقف، لان لابد من تضحية الوزير، والابيض بياخده ويفوز. اذا البيدق مسموم ولا يمكن اخذه، والاسود كمل روك اي 7 بيحاول يحمي بيدق الاي 7. وديبوف بدأ في اعداد فصل النهاية بروك سي 2، طالب يزوج الرخين، وهيصبح بيدق الاي 7 هو الهدف. وبعد كوين اي 8 روك اي 6، طالب الروك اي 2 والضغط على البيدق، لكن هنا الاسود وجد انه يستطيع اخذ بيدق الدي 4، وديبوف كمل بالنقلة القاتلة اتش 5. طالب ياخد ويفتح الاعمدة على الملك، والفيل تراجع للاف 6، لكن هنا تم الازواج وازداد الضغط على بيدق الاي 7. وهنا الاسود اخيرا اخذ الحصان المزعج بيهدد الفيل، واي لاعب هياخد بالفيل، لكن ديبوف كان له رأي اخر وكمل بنقلاته الرائعة المتقنة كوين بي 2 تشيك. والاسود وجد نفسه في ورطة عميقة، فهو لا يستطيع التغطية مثلا بالفيل، لان الابيض هياخد الفيل ببساطة، والاسود لا يستطيع الاخذ بالبيدق لانه هياخد الوزير بتشيك ميت، ولابد من الاخذ بالحصان. وهنا الوزير هياخد بتشيك، ولابد من الاخذ بالبيدق، وهياخد الوزير بتشيك ميت. الحقيقة ديبوف بيعزف سيمفونية رائعة، كل نقلاتها متقنة للغاية. على اي حال الاسود لم يجد غير ان يغطي بالحصان، وهنا ديبوف اخذ الفيل ببساطة، وثلاث قطع بتضغط على البيدق اي 7 المسكين، والاسود كمل بنايت اي 4 طالب الوزير، والوزير تراجع بسهولة. ما زال محافظ على ربط الحصان، ولذلك كينج جي 8 بيرفع الربط عن الحصان، ودلوقتي طالب الرخ بتشيك، والرخ ايضا تراجع، والبيدق ما زال مطلوب بيشوب اي 6. الرخ بيحمي البيدق، لكن بيترك بيدق السي 6، والابيض انهى الدور ببيشوب سي 6. طالب الوزير وطالب الحصان، ولابد ان يفقد مادة. وبعد كوين جي 8 بيشوب اي 4، الابيض فاز بقطعة، والاسود لو اخد ممكن ياخد الحصان ايضا ويفوز، لكن الافضل كوين اي 5 طالب البيشوب اتش 6 وكوين جي 7 تشيك ميت، ولا يمكن منعها، ولذلك الاسود كمل كوين دي 5، والابيض اضطروا للتسليم ببيشوب سي 6. طالب الوزير، والوزير ليس له اي مربع امن، فلو ذهب مثلا للسي 5 ليواصل حمايته للاي 7 هيخسر فورا ببيشوب اي 3، والابيض هيفوز برخ. بينما لو تراجع للدي 8 هيخسر ايضا بعد روك اي 7، وبعد التكسير هياخد بالرخ طالب الروك اي 8 تشيك، ويفوز بالوزير ويفوز بالدور. ولذلك في الموقف ده الاسود سلم، ودور ديبوف استحق ان يكون افضل دور في البطولة، بل ربما افضل دور في هذه السنة، لان نقلاته دقيقة وجميلة ايضا منذ البداية، ولذلك استحق هذا الدور ان يكون الدور الخالد لديبوف. واذا اعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل اعجابك، واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.